مشاهدة المعارك التي تنشب بين الحيوانات، فإن المعركة بين كلب الكنغال التركي وثلاثة ذئاب جائعة وغيرها من المعارك المذهلة بين الحيوانات في انتظارك في هذا الفيديو الرائع. ستشاهد معنا في هذا الفيديو معارك نادرة لم تراها من قبل، جمعت بين حيوانات مختلفة، لن تصدق ما ستراه عيناك. نسر في مواجهة قط وحمامة. نبدأ مع هذه اللقطة الجنونية التي يظهر فيها هذا القط الإفريقي البري وهو يقترب بهدوء من سرب حمام كان يحط على جدار، حيث باغتهم وانقض عليهم ونجح في القبض على حمامة. أمسك القط الحمامة بين فكيه وقفز من على الجدار كي يذهب للمكان المناسب ويفترسها، لكن في تلك الأثناء كان هناك نسر يراقبه من على غصن شجرة في الأعلى ويفكر في طريقة لمهاجمته والحصول على الفريستين دفعة واحدة. هجم النسر على القط، وعندما اكتشف هذا الأخير أمره انطلق يجري بأقصى سرعته، لكن النسر لحق به وضربه على مؤخرته ثم حلق في الهواء ليرتطم القط بجذع شجرة. اضطر القط للتخلي عن الحمامة لصالح النسر وغادر مسرعا، في حين عاد النسر وأخذ فريسته. ذئب يهاجم كبش. تم التقاط هذا المشهد النادر عن طريق كاميرا هاتف صاحب هذه السيارة في إحدى القرى بروسيا، حيث ظهر ذئب شرس وهو يلاحق قطيع أغنام على حافة الطريق بأقصى سرعته. تمكن الذئب من اللحاق بكبش وأسقطه على الأرض وبدأ يفترسه، وعندما لاحظ أن الناس يتفرجون عليه خاف وتراجع إلى الخلف، لكن بعد لحظات اقترب من فريسته مرة أخرى وأمسكها بفكيه وجرها نحو الغابة كي يفترسها. خنزير غير محظوظ. تفضل الخنازير البرية المشي في الطريق العام لأنه مكشوف، وهذا كي تراقب الوضع جيدا وتنتبه للحيوانات المفترسة التي تحاول مهاجمتها، كما هو الحال مع هذا الخنزير الذي يمشي في الطريق العام وهو مطمئن ظنا منه أن لا أحدا يتتبعه، لكنه في الحقيقة كان مراقبا من طرف لبؤتين شرستين كانتا مختبئتان وسط الحشائش. هجمت لبؤة على الخنزير من الخلف، وعندما انطلق هذا الأخير يجري بأقصى سرعته تفاجأ باللبؤة الأخرى تظهر أمامه وتنقض عليه. أحكمت اللبؤة قبضتها على الفريسة وتعاونت هي وشريكتها على سحبها إلى وسط الحشيش كي يتسنى لهما افتراسها في هدوء. ذئب ضد غزال. ظهر هذا الذئب الشرس وهو يمشي بصعوبة وسط الثلج ويقترب من الغزال كي يفترسه، وعكس ما كان منتظر لم يفكر الغزال في الهروب بل هاجم الذئب وأبعده عنه، لكن الحيوان الشرس كان عنيدا وبقي يحوم حول فريسته، حيث انتظر الفرصة المناسبة وانقض على الغزال وامسكه من رقبته ثم أسقطه على الأرض، ونشبت معركة طاحنة بينهما. كان الغزال قويا وقاوم الذئب بكل ما أوتي من قوة، وفي الأخير تمكن من الإفلات منه وغادر. الصيد في حديقة الحيوانات. في هذا المشهد الفريد من نوعه الذي تم رصده في حديقة الحيوانات في العاصمة الهولندية أمستردام، لم تكتمل فرحة مالك الحزين هذا الذي يظهر في الصورة، فبينما كان يمسك بالسمكة التي اصطادها من البركة بمنقاره ويستعد لأكلها، كانت هناك لبؤة تراقبه وتقترب منه بهدوء. اللبؤة استعادت ذكريات البرية وتقدمت من فريستها بهدوء كي لا تنتبه لها، وعندما حانت الفرصة
انقضت على مالك الحزين ونجحت في القبض عليه، ثم أخذته لتفترسه. مشهد آخر مشابه تم التقاطه في نفس الحديقة، حيث نجحت لبوة أخرى في القبض على طائر مالك الحزين أمام أنظار الزوار، وبعدها بدقائق تكرر نفس المشهد مرتين ليصبح مجموع الضحايا 4. إنه فعلا يوم موفق لتلك الأسود. ذئاب تهاجم كلب كنغال. مشهد آخر استثنائي رصدته كاميرا المراقبة في أحد الشوارع، حيث هجمت 3 ذئاب على كلب كنغال في الليل وحاولت افتراسه، لكن الكلب أظهر شجاعة كبيرة وواجه تلك الحيوانات المفترسة. تغلبت الذئاب على الكلب الشجاع وأسقطته على الأرض وحاصرته وبدأت تفترسه، لكن في تلك الأثناء جاء أخو الكلب لمساعدته، حيث هجم الكلبان على الذئاب 3. عندها أدركت هذه الأخيرة أن فرص فوزها بالمعركة أصبحت شبه منعدمة وغادرت على الفور. حمار وحشي مجنون. تفاجأت أنثى الظبي وزوجها بحمار وحشي مجنون يهاجم صغيرهما الحديث الولادة، وعلى الرغم من أنهما حاولا الوقوف في طريقه، إلا أن الحمار الهائج نجح في الوصول إليه وقام بدهسه بعنف. نبقى مع الأحمرة الوحشية المجنونة، وفي هذا المشهد يظهر هذا الحمار الوحشي الهائج وهو يلاحق صغيره، حيث لحق به وأمسكه من رجله بفكه القوي، ثم أغرقه في الماء داخل البركة أمام أنظار أمه التي لم تستطع التدخل في تلك الأثناء. نجح الحمار الصغير في الإفلات من قبضة أبيه وانطلق يجري، في حين لحق به هذا الأخير وبقي يعضه، لكن هذه المرة تدخلت الأم التي دخلت في معركة مع زوجها وأبعدته عن الصغير في نهاية المطاف. نسر في مواجهة سحلية. نجح هذا النسر في صيد سحلية داخل بركة الماء بالحظيرة الوطنية كيغار بجنوب إفريقيا، وبقي ممسكا بها حتى تتوقف تماما عن الحركة وينقلها إلى عشه ليفترسها كما جرت العادة. بعد مرور 30 دقيقة حمل النسر فريسته بين مخالبه وأخرجها من الماء. عندها ظهرت السحلية وهي تحرك رأسها وذيلها محاولة إنقاذ نفسها من النسر الشرس. لم يترك الطائر أي فرصة للسحلية كي تهرب، فقبضته كانت محكمة، وهذا ما جعل هذه الأخيرة تفقد الأمل في النجاة تماما. قط السرفال الشرس يصطاد. يعتبر قط السرفال أو القط الإفريقي من أمهر الحيوانات في الصيد، ففي هذا المشهد يظهر الحيوان وهو يختبئ وسط العشب الطويل، وفجأة انقض على أرنب وأمسكها وبدأ يفترسها. أما في هذا المشهد فيظهر قط السرفال وهو يحاول صيد أفعى سامة، لكن مهمته لم تكن سهلة، لأن الأفعى هجمته وحاولت لدغه، ولولا أنه قفز في الهواء ورجع إلى الخلف في آخر لحظة متجنبا هجومها لكانت قد ألحقت به الأذى. كانت الأفعى شرسة للغاية، وشنت هجمات متتالية على القط وكادت أن تصيبه، لكنه نجح في اجتناب تلك الهجمات كلها ووجه لها ضربات قاضية على مستوى الرأس. الذئب في مواجهة الغزلان. من المؤكد أن القطيع المكون من آلاف الغزلان يواجه الكثير من المخاطر عندما يهاجر، لأن الحيوانات المفترسة تلاحقه أينما ذهب وتحاول صيد البعض منه. فالذئاب مثلا تلاحق الغزلان لعشرات الكيلومترات ولا تمل حتى تحصل على فريستها. ففي هذا المشهد ظهر هذا الذئب وهو يلاحق صغير الغزال بعد أن استغل فرصة ابتعاد هذا الأخير عن القطيع، وبعد دقائق من ملاحقته
نجح في القبض عليه وبدأ يفترسه كما تشاهدون في الصورة.